سلام خياتي، مرحبا بكم في سوق باش جراح. هذا السوق الشعبي، هنا تلقاي اختي واش تحبي وبسومه هبال، ما نقولكش تجيبي 200,000 معاك تقضي واش تحبي. هنا كل حاجة ب10,000. يا ديميل يا مدام 10,000 ديميل الصوت. تجيبي هنا معاك 100,000 تشري 10 حاجات وزينتك تتعمر. كيما les roulettes هادو تاع البيتزا في الحانوت ب20,000، هنا غير ب10,000. 10,000 ديميل يا مرا 10,000 10,000. عندنا التوابل هادو 10,000 للباطا، والريحة تاعهم ما شاء الله، كي تجوزي برك عليهم الريحة واش نقول لك. عيد مبارك، كل عام وانتم بخير.